السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم جيت ن partager معكم وصفه تاعي تاع les tartelettes. البنات، هذه بزاف بنينه، شابه، هشيشه. تبغي ديرها مشروع ولا البيت تاعك كما تبغي. البنات، عندنا 4 مغارف كبار دهان، وعندنا نص كاس زيت ونص كاس ماء، عندنا 4 مغارف تاع سكر، 4 مغارف تاع قهوة سكر، ملعقة صغيرة سكر، وملعقة كبيرة أو ملعقة معمرة مليح تاع قهوة حليب بودرة ولا لحظة. عندنا مغرف صغيرة تاع خل والملح، ملعقة صغيرة خل والملح، وملعقة صغيرة ملح. voilà البنات، نجيبو الخلاط تاعنا mixeur ولا mixeur البنات ولا batteur اللي كاين. اللي ما عندهاش ال mixeur ال batteur دير بيديها normal. خلطوه مليح حتى يولي كيما مايونيز. جوج مغارف كبار مايزينا. نعاود لكم الوصفة البنات، قلت لكم فيها 4 مغارف دهان معمرين مليح، فيها نص كاس زيت، نص كاس ماء، فيها نص مغرف تاع قهوة صغيرة سكر، وفيها نص مغرف تاع قهوة صغيرة خميره الحلويات، فيها مغرف تاع قهوة كبيرة معمره مليح، مغرف تاع قهوة صغيرة بصح معمره مليح، مغرف تاع ماكله ممسوحة حليب بودره ولا كيما حنا نقولوا لحظة بالعامية تاعنا، ربع مغرف خميره الحلويات، وجوج مغارف مايزينا bien sûr، ونلمو بالفرينه ونخلو العجين تاعنا ما قاصح ما طري، شوية ناشف على الصابلي، شوية ماشي بزاف. شوفوا البنات، هادو les tartelettes يذوبوا في الفم، يذوبوا في الفم، معنى الحقيقي تاع ديريها في فمك وتذوب. هادو les tartelettes، يعني الوصفة هي مدروسة. البنات، هنا نجيكم الميزان، انا هنا وزدتهم 25 غرام، نتوما ما ديروش كيما انا parce que انا تفتولي، كاين بزاف اللي تفتولي. نتوما ديروا في المدورين ديروا 30 غرام، وفي هذوك تاع الفلوكه الاخرين هذوك الطوال خلوها 20 غرام. d'accord البنات، 30 غرام ولا 20 غرام. voilà البنات، كاين هذه الطريقة يعني جد سريعة، كما بالنسبة لي تخدم les commandes ولا بالخف تكمليهم بالخف توجديهم، هذه احسن طريقه تستعمليها باش تكملي tartelettes تاعك بالخف. صراحة هذه الطريقة تاع صديقتي العنابيه، نوجه لها تحية اكيد ان شاء الله تكون تتفرج la vidéo، يعني هي اللي فادتني بهذه الطريقة. الناس بكري قال لك سال، يقول لك سال مجر، واحد المعنى يقول راح لك بعد كي نبقى نقول لك، يقول لك سال مجرب وما تسالش طبيب. voilà البنات، ونقرصوهم كيما هكا، يعني كلشي راه موضح في الصورة. شوفوا البنات، هاد الخدمة خفت عليا صوالح بزاف والله العظيم. كنت انا صراحة ندير la boule ما كنتش نوزن، هي قالت لي لا وزني وديري la boule، هي قالت لي لا توزنيها وتحليها كيما هكا شوية وتقرصيها كيما تقول هي. شوفوا البنات، هنا كي ندخلهم four البنات، هادو ال tartelettes ينتفخوا في ال four. انا تعرفوني بلي الكذب ما معايش، اش ندير انا من يجوا في نص الطياب نخرجهم كيما هكا، نقعد نهوت فيهم بالمغرف، نعاود نردهم يخرجوا normal. واللي ما تبغيش دير هاد الخدمة déranger ها البنات، دير شوية حمص ولا شوية لوبيا في les caissettes وتحطها فوقهم، هذا ما كان. جربوهم البنات، هذه الوصفة رائعة جدا. شوفوا البنات والله العظيم الا هاد قلت لكم المعنى الحقيقي تاع الذوب في الفم. voilà غير الميزان اللي قلت لكم ديروه 30 في هذوك مدورين، وفي الصغار هذا خلوه 20 معليش. voilà شوفوا البنات، يعني طريقه سهلة، يجوا بزاف بنان البنات. شوفوا البنات يجوا روعه يعني في الذوق ما شاء الله. كما قلت لكم العجينة شوية نشفوها على تاع الصابلي. تعاودي ترديهم يطيبوا. قلت لكم اللي ما تنجمش بالمغرف دير كيما هاك سربيتها في صباعها وتهود. ما راني فاهم فيكم انا البنات صراحة، نهودهم غير بصباعي، يعني يديا والفوا على النار على الحمان. mais عطيتكم شحال من طريقه، كل وحده وكيش تبغي، الحاجة اللي تريحها. والله البنات هنا ندير لكم الطريقة تاع التقراص. شوفوا انا فهمتكم كيما هكا، كيما هكا les bordures تاعنا هذوك الحواشي تاع اللي في الحواشي تاع ال moule ما تهودلكمش، تقعد لكم كيما راهي. ونثقبوهم بالكارفو كاع كامل ولا فرشيطه ولا كل واحد واش يقول، ثقبوهم كامل من تحت وفي الجوانب. voilà البنات شوفوا كي شابين، هانتوما البنات شوفوا بالسين هشاش طريين، روعه البنات، روعه روعه روعه، من اروع ما يكون هادو التختيلات. في فيديو اخر ان شاء الله. voilà البنات هذه هنا حبه كسرت لي. شوفوا البنات كي شابين وكي هشاش. ما تنسونيش البنات like و abonner، ونتمنى تجربوهم ان شاء الله رمضان، وفي فيديو اخر ان شاء الله.